ايش مشكلتك انت وابو الرب؟ انا كنت مفكرك صاحبي وما ترجع تحكي معي في حياتك. طب انكسر قلبك؟ كثير، يعني ما بنوصف أسوأ تجارب حياتي. اليوم رح نعمل فطاير تركية، رح نعمل كرات التمر. هلو حبايبي، اهلا وسهلا فيكم بحلقه رمضانيه خاصه لهوس الجمال. ابغى اقول لكم انه اليوم الجائزه مو انا اللي راح اقول لكم عنها، قاسم ابن حدوده. هاي رمضان كريم. هاي اول شيء الجيف اواي اوكي، من ماركس اند سبنسر. لازم تكونوا مشتركين في قناه مزاج، وتحت في التعليقات تكتبوا لنا اسمكم بالكامل وانتم من اي بلد علشان تفوزوا بالسله. موجود فيها كذا حاجة جدا طعمة نحن ناكلهم في رمضان، وكمان تقدروا تستعملوا أشياء منها للطبخ. ما حطول عليكم، خلونا نستقبل ضيفتنا الثانية اللي هي رح تكون المشرفة علينا أنا وقاسم في المطبخ، ساندرا. ووهو، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، رمضان كريم. أنا مرة مبسوطة. حكينا شوية عن الأكل اللي رح نعملها اليوم. اليوم رح نعمل فطاير تركية، فيها فتة، فيها سبانخ، وفيها لحم. اوكي أنا جاهزة. اوه ماي جاد، شوف هذه بس تشيز. اوه ماي جاد، شوف. حلو لا؟ هلا أول شي بدنا نعمل العجينة تبعنا، معمولة بس من 4 مكونات. أول واحد منهم هو الطحين. اوكي. بعدين عنا زيت زيتون، مي وملح. Es un aceite español. ايش تبغي؟ جيعانة؟ Español. Bien. ¿No lo sabes? Es un aceite español, sí. Sí, claro. ¿Habla español? Es bueno. ماما ميا. خليني أسألك سؤال، بما إنه دحين نحن قاعدين بنطبخ. حكيني إيش أكثر بلد سافرت عليها ومرة تعبت نفسيتك؟ أكثر بلد تعبت فيها نفسيتي يمكن كانت أثيوبيا. أوكي، ليه؟ الشعب ما كان كثير يتفاهم معي تماماً. بطلع بتاكسي بعطيه اللوكيشن، ما كان يعرف يقرأ اللوكيشن. المسافات 40 ساعة بالسيارة عشان أروح أشوف مكان واحد. يعني قعدت تقريباً أسبوع، يمكن يوم سياحة والباقي بسيارة. تعذيب يعني. كنت فكانت الطريق متعبة. هو اللي كان متعب. قولي لنا باختصار العجينة إيش حطيتي فيها؟ يلا حطينا فيها 2.5 كوب طحين، 3 كوباية زيت زيتون. خليني أساعدك تحطي يلا الموية. تحطي لي مي لحديد هون. يلا أوكي، أنا هنا. ها خلاص كمان شوية. دحين احنا ايش حطينا هنا؟ الزيت والدقيق ومويه، ودحين الملح. كرمال ليلى بس رح نزيد شوية زعتر. مرة أحب الزعتر. والله يا ليلى مزبطاكي صراحة. صح؟ يعني تقريباً معلقة كبيرة. أوكي. يلا ورح نكفي عجين. هيك خلصت العجينة تبعنا. ليلى هلأ بدنا نغطيها تنريحها. تفضلي. وننيمها شوي على جنب. اوكي، في الوقت هذا نحن حنعمل الحشوة. الحشوة مكونة من لحمة، فينا نستعمل لحمة بقر أو لحمة غنم. اوكي. وشوية خضروات، عنا فليفلة حمراء، عنا بصل، عنا سبانخ. اوكي، خليني افكركم انه كل الاشياء لحظة فتة. بدنا فتة عادي سهلة. دحين اطلب لك الفتة من الابلكيشن حق ماركس اند سبنسر. أوكي. ارتاحي. وعنا كل هالخلطة من سبايسز وبهارات طيبة واشياء رح تطلع الطعم الطيبة بأكلتنا. خليني اروح على سؤال كده شوية اقوى. ايش مشكلتك انت وابو الرب؟ مشكلتي أنا وأبو الرب، إحنا ما عندنا مشاكل، أصدقاء. لا فعلياً ما في مشكلة بيني وبين أبو الرب. بس في مرة صار موقف صغير. الواضح إنه كان عنده هو مشكلة مع شخص، بس هو مش عارف مين الشخص في هذاك أوكي. الوقت. فأرسل لي رسالة فجأة هيك بلهجة قوية اوكي. بهدلة، إنه أنا كنت بفكرك صاحبي وما توقعت منك تعمل هيك، وانت انسان سيء وما ترجع تحكي معي في حياتك. ولقيته عامل لي انفولو، دخلت على بروفايله وطلع عن جد عامل لي انفولو. فارسلت له رساله بسيطه، يعني بعد ما ارسل كل هذا الكلام قلت له انا يعني مستحيل اعمل إشي عشان اذيك، مستحيل. يعني بعتبره صديق مقرب. يعني بس عشان افهم، شخص موصل له كلام انت قايله عنه شيء زي هيك تقريبا. اوكي. الواضح انه إشي زي هيك. اوكي. فاذا انت مهتم ممكن نحكي في الموضوع، واذا شايف انه خلص هذا قرارك مش حابب تكون صديقي، يعني بحترم قرارك. اوكي. فوقتها هو تراجع
عن الطريقة اللي كان بيحكي فيها. قال لي كنت بمزح معك، بعدين حكى لا في مشكلة، بس كنت مفكر إنه ممكن أنت تكون الشخص اللي حاكي عني، بس طلع مش أنت. في أحد في حياتك؟ أنا ناطرة هالسؤال. في أصدقائي كثير والله. في أحد في حياتك؟ أحد حالياً لا. طيب انكسر قلبك؟ شو الأسئلة العميقة؟ هلا ليك هو ما رح نعرف إذا عم يبكي من البصل. يعني أنا مش ما كانت في علاقات كثير، كان في علاقة واحدة أوكي. في حياتي، وكانت سريعة، أها. لكن كانت من يعني عن جد من أسوأ تجارب حياتي، لأنه الشخص اللي كنت معاه أنا أتوقع المشكلة كانت إنها ما كانت ناضجة. من ناحية كيف تتعامل في علاقة، بالبداية أنا كنت مفكر حالي المشكلة فيي. أوكي. لأنه أنا ما كنت في علاقة قبلها وما بعرف كيف العلاقات بتكون، فبالتالي بلشت أحس إنه في إشي غلط بتحسسني إني دايماً أنا مقصر معها. وأنا يعني بعد ما فكرت في الموضوع لاحقاً اكتشفت إني كنت كتير منيح معها. وهي اعترفت بعدين بغلطها، حسستني يعني كانت علاقة سامة توكسيك بطريقة فعلاً خلتني أحس heart broken. انكسر قلبك يعني. انكسر قلبي. حكينا إيش قاعدة بتسوي يا ساندرا؟ يلا هلا أول شيء عملنا العجينة مثل ما شفتوا. بهالوقت عم نعمل الفيلينج، يعني شو بدنا نحشيها الحشوة أوكي. تبع الجزلمة. اوكي. المكونات خليني ارجع اعد لكم كده بشكل سريع. حطينا توم وفلفل رومي احمر وبصل واللحمه، واخر شيء حنزيد الفته. نسيتي السبانخ. ساندرا قولي تقريبا الحشوه اللي انت الحين قاعده بتعمليها حتاخذ كم وقت؟ يلا هلا يعني بتاخذ لا يمكن شي 10 دقائق. انت من الاشخاص اللي المحتوى حقهم بانه يسافروا حوالين العالم كثير، ما عندك بيت دائما ترجع عليه. لا. كيف هو الاحساس؟ في البداية هو أحلى شعور، الحرية. إحنا يعني كبشر دائما كل شيء بنعمله بالعادة يتعلق بالحرية، فالحرية المطلقة في البداية بتكون أحلى شعور في العالم. طب لو قلت لك إيش أكتر بلد سافرتها ومرة حبيتها؟ البرتغال. حلو. بحب البرتغال، بحب الصين، حلو. بحب الناس الرايقة اللي بتضحك على طول. عندك ميكس غريب. طب هل السفر فيه وحدة؟ كثير. في البداية لا، أول ما بدأت أسافر كانت أيام حلوة كثير، لأنه طالع من بيئتي الروتينية، أصدقائي اللي بعرفهم، لا أروح أشوف العالم. فكان هدفي إني أتعرف على ناس جداد، أتعرف على أماكن جديدة. لكن مع الوقت الآن بعد تقريباً 7 سنين من السفر المستمر، الوحدة مع الوقت بتزيد. أحكي لك ليش. ببطل فيه ولا إشي مستمر في الحياة، ولا إشي ما في علاقة تستمر. أطول صداقة بتكون لمدة أسبوع، ما بكون عندنا الوقت أبداً إن نعمل علاقة عميقة، نتعرف على بعض نتعرف على بعض أكثر. أوه ماي جاد، المنظر يا جماعة، المنظر والريحة كلها. واو، بحب السبانخ. يامي. واو. يلا مانيش داخل السين، لا أنا بجرب سكة جديدة، فبهبل في المزيكا، فأنت هبت منك سيكا. فاهم قصدي؟ هلا هيدي العجينة تبعنا بدنا نقسمها ل4 شقف. بدنا نعملها فوق طحين، وبدنا نحط طحين على الوجه كمان كرمال ما تلزق ولا على الطاولة ولا على الخشبة، وبدنا نمدها. شوفوا تقريبا هيدا هو القياس. بس والله حبيت فستانك يا ليلى. من وين هذا؟ صح، ماركس اند سبنسر. وانت؟ أنا كمان ماركس اند سبنسر. واو. يلا الفتة. ايه هلا الفتة. يلا فتة. قبل الفتة شوفوا رح احط انا الحشوة هيك. ليك شو طيبة بتطلع هون. واو، يعني خلصنا 90% من الشغل. أنا مرة حاسة الأكل إنه فريش، حتى الأشياء اللي قاعدين بنستعملها مرة سهلة. خليني أفكركم من كل الأشياء اللي إحنا قاعدين نستعملها اليوم هي من ماركس أند سبنسر. نحن ما رح نخبزهم بقلب الفرن، رح نخبزهم من فوق بالمقلاية. هيك لازم صح القص؟ صحيح، برافو. يلا أخيراً. أنا حاخذ الصغنطورة. أنا دائما أحب أنا بحب الأطراف. النص. يلا خذي النص. أنا عارفة؟ حغمسها، بس لا قبل ما أغمسها خليني أدوقها. أنا بدي أدوقها لحالها. أنا حدوقها مع التغميس. والله
والله اوه ماي جاد، بس دحين يبغى لها لبن. بدها من جد جربوها دحين. بما انه نحن قاعدين بناكل حننبسط في الاكله شويه، بس انتوا خلوكم معانا عشان صار وقت نحلي من بعد الاكل. حنسوي لكم حلا كرات التمر. مبسوط صح؟ لسه في اكل. واو. رح نعمل كرات التمر. أوكي. فيهم تمر، هيدا بيسموه مجهول، كبايتين من البيكان، كوكونات بس تنغطيهم بالاخر، يعني شي ربع كبايه، نص معلقه قرفه ورشه ملح. فيك اول شي ليلى تعملي معروف تفقيلي، تفتحي لي وتكبي العجوه. هلا بدنا ناخد شوي مي سخنه، هيدا مي أوكي. سخنتها انا، وبدنا بس نكبها على التمر بس تيطروا شوي وما يعذبونا، اوكي. بس لشي مده 5 دقائق. اوكي. بالوقت هذا بالوقت هيدا بدنا نطلع الميكسر تبعنا. يلا. يلا هولي صاروا جاهزين مثل ما نكون شايفين، ليكوا كيف صاروا ترايا. رح زيد انا ادوق. نص او اقل، يمكن ربع معلقه قرفه. رح زيد كمان شويه ملح. رح اخذ البيكان كمان بهالوقت، حطهم هون وهيك خلص؟ خلصوا. شفتي شو أوكي. هينه؟ مره نفس سهله. الوقت. والله. اوكي، واعملها كوره، اعملها دائره. كمان ايه كره. شوفوا الكره حقتي. الله. صار وقت انه نحن دحين ندوق الحلا اللي عملناه. انا مره متحمسه لانه ريحه جوز الهند. على الترك ولا تهبل. العادي؟ سوري. يلا. انا تبهدلت هيك عادي؟ بتبهدل الناس انت؟ رائع. ولا لا عن جد غلطة. رائع. واو. ابغى اتشكركم انكم كنتوا معايا، انبسطت مره كثير. كمان كتير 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 حبيبه قلبي. وانا اكثر. خليني افكركم، الجائزه اليوم هي السله حلوه هذه من ماركس اند سبنسر اللي جاب لنا هي معاه ابن حتوته. لو تبغوا تفوزوا فيها كل اللي عليكم تعملوه انكم تكونوا مشتركين في قناه مزاج، وتحت في التعليقات اسمكم بالكامل وانتم من اي بلد. خلاص خلصت الحين. امشي. باي. ما صدقت.